إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. إخواني أخواتي، موضوعنا اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم جبنا واحد الوصفة ناجحة ومضمونة 100% كتعلق بالناس اللي كتعاني من الكحة الحادة أو السعال كما كنقولوا، سواء كانت خاوية أو عامرة. عندنا واحد الوصفة عجيبة يعني مجربة 100%. إن شاء الله اللي غيتناولها إن شاء الله غيتشافى بإذن الله. هاد الوصفة المقادير ديالها سهلة وموجودة ومتوفرة في كل بيت، وهي إن شاء الله الرحمن الرحيم كالتالي: نصف كأس من عصير البرتقال، ملعقة كبيرة ديال عصير البصل الأحمر، أو اللي ما بغاش مثلا يدير عصير البرتقال غيدير نص كاس صغير ديال العسل الطبيعي الحر، وملعقة كبيرة كذلك من عصير البصل الأحمر. هاد المكونات كلها كنمزجوها أو كتخلط مع بعضها، كيتناولها الإنسان مدة ديال مرتين في اليوم، مدة ديال 7 أيام. واللي بغى ان شاء الله الرحمن الرحيم يدير اكثر، مثلا اسبوع او اسبوعين او 3، يعني ما عندها اضرار، يعني النفع ديالها اكثر من الضرر، يعني فيها فيتامينات ومغذيه والحمد لله ما فيها حتى ضرر. النتيجه ديالها مضمونه ومجربه ان شاء الله الرحمن الرحيم، ونتمنى ان شاء الله الشفاء العاجل للجميع ان شاء الله الرحمن الرحيم. ما تنسوا شيء كذلك في الاخير دعمونا بلايك او ضغط على زر المشاركة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله.